السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم نزال الوسلاتي الداكس. أنا تو جيت المقر، كنت في قناة حنبعل، عندنا خدمة. خرجت نلقى راجل مسكين كبير ها في العمر هذايا، دموعه على خده، مش فاهم شيء، مصدوم. سألته شبيك؟ أنا مش باش نقول حتى شيء، أنت هو باش يقول لكم. سلام، اسمك؟ سلام، محمد. محمد شنو؟ الزمزمي. شنو مشكل؟ قداش عمرك؟ عمري 55. شنو حكايتك سي محمد؟ لقيتك قدام قناة حنبعل. عندي بنتي 14 سنة ما شفتهاش. 14 سنة؟ شفتهاش. ان شاء الله تجي نشوفها قبل ما نموت، خاطر انا مريض، عندي السكر، عندي الاعصاب، عندي برشا حكايات، عندي حانوت. الراجل باش يخرج، نسكن في حانوت أنا. تسكن في حانوت؟ نسكن في حانوت، والراجل توا باش يخرجني، فهمني؟ قال لي باش نخرج لك القوة العامة، نخرجك، واذا يخرجني من غادي تبقى في الشارع. في الشارع. شوف ال message بتاع الراجل الكبير، يا اسمها بنتك. شيء. زيد تقول لها يا شيماء. شيء. حاسس انك يا بنتي ما عدت انتي. انا مش باش نقول حتى شيء بعد الفيديو اللي ريتوه. الراجل قال لك يا بنتي شيماء ارجع لي، راني في حانوت باش يطردوني، نحب نشوفك قبل ما نموت. توانسه انشر الفيديو هذا فماش ما تحن وتسخف وترجع لي. قل message للتوانسه. مثل اللي يسمع شيماء يكلم، خاصة في جهة حي الامتلاك عندهم. هي في جرونادا. شوفوا وين يسكن عم محمد، ها وين يسكن عم محمد، هذا هو ظروفه عم محمد. عم محمد عنده 15 يوم بلاش ضوء وبلاش ماء، الحمد لله ما دام شيء. عم محمد جينا وقلت ربي السماء العليم باش نخلصوا الراجل نعطيه فلوس، وما عنديش نضيع عم محمد، والله ما عندي نضيع، اقسم بالله لا عندي نضيع، ما نحبكش تبكي، ما نحبكش تبكي، ما عنديش حتى نضيع. جينا لعم محمد باش نخلصوا له الفكره نتاعو، باش نعمروا له الحانوت نتاعو. فضلكم انتم يا ناس، واللي يحب يعاون ما يسالش يتصل بينا، بكر موجود، يقفوا مع عم محمد. تحيا تونس ويحيى الزوالي. دموع فرحة هذا، دموع فرحة. عايش خويا، عايش عايش. ان شاء الله نحاول. الحمد لله على كل حال. الحمد لله. 1000 دينار مازال 800 كيكك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عم محمد كما وصيناكم توا نحن في مغازة الجزيرة للتجارة في حي التضامن. ريت حي التضامن؟ حي التضامن الأكبر شارع كما تقولوا انتم. كانوا فما اسمه مغازة جزيرة غاية، كان راجل معنا وتوافق معنا وعاونا حتى هو ما خلاناش هكاكا، وانا خذينا تو القضية نتاع عم محمد باش يعمر حانوته، والناس الكل ان شاء الله نحكوا مع عم محمد. ما عندناش عم محمد برك، عندنا برشا عم محمدات، كان كل واحد منه يفكر في عم محمد واحد اقسم بالله الدنيا لاباس. ما تنساش يوم ليك ويوم عليك. عم محمد كان في فرنسا لاباس، اليوم تحت بيه. الناس الكل نشكر عم بشير، هو اللي صبر. الله يرحم والديك عم بشير. يرحم والديك عم بشير. ولاد حومته كلها تحب عم محمد، سمينه حما كامارا. كامارا. يا جناء مومو مومو. ان شاء الله ربي تولي زينه يا عم محمد، وانت الكل تحبك. وهو بالاخص هذا راجل طيب هذا. الله يرحم والديك عم بشير. صبر على عم محمد برشا برشا، وفي الاخر خاطر يعرف هذا الدنيا ما تدوم لحد وما تقف عند حد، يوم ليك ويوم عليك. اصحابي احبابي ناس الخير اللي وقفتوا مع عم محمد ومازال عم محمد مستحق، تو باش نودوا عم محمد بعد ما صي ركحنا الكرا، خلصنا ورجع الماء، رجع له الضوء، خذينا السلعه ان شاء الله باش يعمر حانوته. قالنا كان باش نسلموا على عم محمد ونقول لك ربي يوفقك وربي يبارك لك. اخر كلمه للتوانسه يا عم محمد، تحب تقول؟ تقول؟ ان شاء الله ديما مع بعض. عم قول يا رب، بس قول يا رب، عم قول يا رب، بس قول يا رب، قول يا رب، عم قول يا رب، بس قول يا رب، عم قول يا رب، بس قول يا رب. الصبر حلو بس كمل حلمنا، ما تقولش بكرة بكرة ملك ربنا، والله في سما لا تروق قوي وايه تضحك لنا، بس قول يا رب، عم قول يا رب.